اليوم الذكاء الاصطناعي دخل حتى في الديكور. اذا انت مصمم او مهندس ديكور ممكن تستفيد من خدمات الذكاء الاصطناعي، او حتى اذا انت شخص عادي عندك ميلس في البيت او عندك غرفة معينة تبغى لها ديكور معين، ممكن بس تصور الغرفة وترسلها حق الذكاء الاصطناعي وهو يولد لك تصاميم للغرفة، تصاميم ولا اروع. اليوم بعرفكم على موقع Room GPT. الموقع هذا يعتمد على الذكاء الاصطناعي في توليد الديكورات. على سبيل المثال الحين انا عندي هذه الصورة لغرفة نوم ما فيها ولا شيء، كل اللي علي ادخل على موقع Room GPT، هذا هو الموقع، بعدها اضغط على generate your dream room بهذا الشكل، من ثم اسجل دخول من خلال حسابي في جوجل. بعد التسجيل راح يفتح وياك الموقع بهذا الشكل. طبعا راح يكون عندك ثلاث خيارات. اول خيار يقول لك اختار الثيم اللي تبغاه، عندك مثلا modern، عندك اكثر عن ثيم، فنخليه modern. ثاني شيء اختار شو نوع الغرفة، مثلا غرفة معيشة، مكتب، ايا كان. نحن مثلا بنختار bedroom، غرفة نوم. بعدها نضغط على upload، من ثم مكتبه الصور وندرج صوره الغرفة، كمثال هذه الصورة، نضغط على اختيار وفقط ننتظر ثواني. حاليا الذكاء الاصطناعي انتهى من الثيم. لو تشوفون، اوف اوف اوف، هذا شيء خيالي. شوفوا الغرفة كيف كانت وكيف صارت مثل ما هو واضح. طبعا ممكن نفعل هذا الخيار عشان نشوف النتيجة قبل وبعد بهذا الشكل. لاحظ معاي. عاد لو عجبك الموقع لا تنسى انك تشاركه مع الاهل والاصدقاء.